دلوقتي هتكلم عن منتجات الشعر، ايه اللي بحبه قوي وايه اللي انا بستخدمه فعلا وايه اللي مش لطيف مش احسن حاجه. مبدئيا احنا اتكلمنا قبل كده، مش هدخل في تفصيل تاني. انا بتكلم عن المنتجات، فارجعوا شوفوا اساسيات العنايه بالشعر. اللي من غير الاساسيات، الحاجات اللي احنا هنتكلم عنها دي مش هتجيب نتيجه. تمام. من اكتر الشامبوز اللي هم فيهم سلفيت اللي انا بحبهم، بصوا من كتر حبي انا عامله ستوك قد ايه، دول ما ينفعش يخلصوا من عندي. ده الانتنسيف ريبير من دوف، وده الديلي كير من دوف. من احلى انواع الشامبوز اللي فيهم سلفيت اللي ممكن تستخدميه في حياتك. طيب ليه؟ لان دايما معروف ان الشامبو اللي فيه سلفيت بينشف الشعر، بس هم عاملين الحسبه دي ازاي؟ انا ما اعرفش دوب عاملاها ازاي، ولكن فيهم سلفيت وما بينشفوش الشعر ابدا، بالعكس هم بيسيبوا الشعر طري فيه لمعه غريبه. انا بحبهم، انا بعشقهم. جربت انواع تانية فيها سلفيت كتير، للامانه مش بيديني نفس الايفكت ده واغلى. يعني انا بحب الالترا دو برضو من غارينيه، انا ما بجيبهوش من مصر لان سعره في مصر غالي قوي برغم ان هو منتج مصري. فكنت بجيبه الاول من السعوديه، مش عارفه اجيبه دلوقتي. حلو قوي برضو نفس الفكره، ولكن بصراحه في فرق سعر رهيب. فدوف يا جماعه تحفه. ايه الفرق بينهم؟ الديلي كير ده للناس اللي بتغسل شعرها على طول كل يوم. انا طبعا ما بحبش غسيل الشعر كل يوم لان ده بينشف الشعر، واتكلمنا في النقطه دي. ولكن مثلا الناس اللي بتنزل جيم، الناس المحجبات اللي شعرهم بيعرق قوي فبيعمل ريحه فلازم تغسله كل يوم مثلا، فارشح لهم ده الديلي كير. هينضف الشعر حلو قوي قوي، هيسيبه طري. جربوه هيعجبكم جدا. ده الانتنسيف ريبير، ده بستخدمه مره واحده بس في الاسبوع. احنا اتفقنا هتستخدمي حاجه فيها سلفيت مره واحده في الاسبوع مش اكتر. طيب الديلي كير هو معمول عشان يستخدم اكتر من مره، وفعلا انا استخدمته اكتر من مره وما نشفليش شعري ابدا. تمام. دول من دوف. وطبعا برضو لازم يبقى عندنا شامبو مكونات طبيعيه ما فيهوش سلفيت، ده برضو بنستخدمه مرتين ثلاثه اربعه براحتك خالص. لو عندك بنوتك صغيره طبعا مش هنستخدم حاجه فيها سلفيت، فبنستخدم الحاجات الناتشورال. للامانه بتاع انفينيتي ناتشورال ده انا جبته اللي هو بالموروكو ارجان، لسه ما استخدمتهوش، ولكن جبته بناء على ايه؟ جبته بناء على ريفيوز كتيره قوي انا سمعتها من ناس انا بثق فيها فعليا، مش مجرد دعايه وخلاص. والاهم من الريفيوز بتاعت الناس ان انا جربت من انفينيتي اكتر من منتج الفتره اللي فاتت للبشره تحفه. لاول مره اشوف براند مصريه استخدمها تجيب افكت سريع زي الحاجات المستورده. للامانه الماركه دي ابهرتني. استخدمه فتره وهقول لكم هو كويس ولا لا. من اهم الخطوات بعد الشامبو هو حمام كريم او قبله. انا قلت لكم ان انا بعمل الاثنين. من احلى حمامات الكريم اللي انا جربتها هو الموروكو ارجان بتاع فيفلين. البراند دي حلوه جدا، مش كل البندلز اللي فيها، البندل دي احلى بندل انا جربتها، هي والزيت بتاعها. زيت الارجان برضو في روتين الشعر انا وريتكم انا بستخدمه ازاي، وكمان البلسم والشامبو بتاعها. البلسم بتاعهم تحفه. تمام. خلينا نتكلم على حمام الكريم الاول. بنستخدمه بعد الشاور، بنسيبه 10 دقائق اقل حاجه. لو قبل الشاور هنحط عليه زيت او هنستخدمه بدون اي زيت، بنسيبه نص ساعه اقل حاجه. قلنا من اهم الحاجات هو الحمام الكريم. حمام الكريم اي نوع، انا بتكلم عن اللي بستخدمه واللي دايما الناس بتسالني عنه، بتستخدمي ايه لشعرك؟ دول. ولكن الفيصل مش في دول. انا جربت انواع كتير كانت لطيفه وحلوه، ولكن افضلهم ده. برجع يعني بقعد اجرب انواع كتير، بس برضو في كل مره برجع لده. الماسك بتاع كلاري ده من الحاجات اللطيفه برضو، بس انا ما اعرفش سعره دلوقتي كام. من الحاجات اللي انا بحبها وريحته لطيفه قوي. كلاري برضو من المنتجات الحلوه قوي. بس برضو لو هفضل الاثنين دول فانا لا، بتاع فيبلين طبعا. دوف عندهم كمان حمامات كريم رخيصه قوي والافكت بتاعهم جميل جميل جدا. فجربوا. الفيصل يا بنات ان انتوا تجربوا بنفسكم. سيبكم اللي انا قلته خالص. انا نصيحتي ليكم دايما بلاش نمشي ورا دعايه وكلام اي حد، لا خالص. الفيصل ان انا اجرب بنفسي. عايزين تاخدوا كومبو بقى من الترطيب، تعملوا حمام الكريم قبل الشاور. وانا قلت لكم في الروتين ان انا بحط الزيت على فروه شعري، زيت الارجان او زيت الكوكونات اويل، من الحاجات اللي انا بحبها قوي. وبعمل حمام الكريم على شعري بالزيت كمان عشان يديني ترطيب بزياده. في الشاور بغسله بالشامبو، وبعد كده بستخدم البلسم. البلسم ما بيقعدش 3 دقائق في الشعر، يعني جاست ان انت تعملي شعرك على ما تاخدي الشاور بتاعك، بعد كده بتشطفيه. بجد شعرك انت بتقعدي اسبوع مش محتاج اي حاجه. طيب نيجي لتركه السيرم. بصوا احنا بنطلع من الشاور بندهن شعرنا اول حاجه بليف ان. انا شعري مش بيبقى محتاج ترطيب زياده، فالليف ان دي مش خطوه اساسيه لشعري. انا جربت كذا حاجه. بتاع اليفيف تحفه، بتاع دوف الازرق تحفه، بتاع الماركه دي اللي هو الانتنسيف كير اللي لونه ازرق برده حلو قوي للناس اللي بتحب الليف ان. بتاع لوريال
تحفه تحفه تحفه. جربت اكتر من نوع من لوريال حلو قوي، بتاع الفيف برضو تحفه ولكن اللي لونه بينك، بس باقي المجموعه البينك لا هي مش حلوه. طيب السيرم يا جماعه، بصوا السيرم ده لو شفتوه في اي حته، تفتحوا تيك توك، هتفتحوا انستجرام، فيسبوك، هتلاقوا اعلانات ليه. منتهى الامانه ما تشتروش حتى لو ببلاش، ما بيعملش اي حاجه. جبته بناء عن دعايه كتير قوي، وكنت منين ما افتح كل السوشيال ميديا الاقيه وتحفه واو، وناس يعني المفروض ان انا كنت بثق في اراها، فجبته. وللاسف كان عرض واحد وعليه واحد. للامانه انا استخدمت الاثنين، وده التاني انا بستخدمه عشان خساره يعني، وبستخدمه كمرطب لايدي، بستخدمه كمرطب لرجلي، بحطه على شعري، هو كده ما بيعملش اي حاجه اصلا، حتى ترطيب ما بيرطبش، بيدي لمعه، بيدي لمعه، لان من الحاجات اللي بيتكلموا عنها ان بيدي لمعه للشعر، هو بيدي لمعه بس مؤقته، جاست ان انت بتنزلي هي خلاص اللمعه راحت. فالسيرم ده ما حدش يشتريه، ما يستاهلش اي جنيه يا جماعه خالص. السيرم اللي يستاهل كل جنيه، هو غالي بس يستاهل حقيقي كل جنيه، هو تشي تحفه تحفه، اللي هو السلك انفيوجن ده، الحجم الكبير تقريبا سعره 1000 ونص او 1400، بيقعد فتره كبيره جدا جدا. ليه؟ لانه نقطه منه، هو انت خلاص مش محتاجه اي حاجه ثانيه، نقطه منه على انا شعري طويل جدا، شعري طويل جدا، بياخد من باقي المنتجات كميه كبيره، لكن ده هو نقطه او نقطتين على كل نص من شعري وخلاص، انا مش محتاجه حاجه تاني، بجانب ان هو هيت بروتكشن، فانا خلاص انا منتجين في منتج واحد. الحجم الكبير ده انا ممكن يقعد معايا سنه كامله، سنه واكتر من سنه كمان بامانه، لان فعلا هي نقطه. الحجم الصغير اللي عايز يجرب، هو في منه حجم اللي هو ده ال 177 مللي، اللي هو بقول لكم ب 1400 او 1500 تقريبا، في منه ال 57 مللي ب 700 او 800. ممكن تتابعوا العروض بتاعته على نون او امازون او على تشي الصفحه الرئيسيه بتاعتهم. بس بجد انا كل ما اجرب اي حاجه برجع له تاني، بلاقي نفسي ان انا بجيب منتجات سعرها ارخص ولكن ما بتدينيش اي نتيجه، في النهايه انا بدفع فلوس اكتر في منتجات مش بستخدمها او بستخدمها ما بتجيبش نتيجه. طب وليه؟ ما انا جربت نوع حلو فبستثمر فيه. كمان الدراي اويل ده من ليلاك، هو اصلا للترطيب للجسم وللايد، وينفع مكتوب كده ان هو ممكن يستخدم للشعر، بس المفاجاه بالنسبه لي ان هو رهيب مع الشعر. دي تقريبا ثالث او رابع علبه استخدمها ليلاك. جربت منه اكتر من منتجات للبشره، بصراحه ما كانتش الطف حاجه، بس ده تحفه تحفه لترطيب الشعر، بيرطبه حلو قوي، ما بيلزقش مهما حطيتي كميه منه، ما بيلزقش ابدا ابدا ابدا، بيسيب لمعه وترطيب بتقعد يومين وثلاثه، ببقى مش محتاجه احط حاجه بعده. للامانه انا اتفاجئت من الايفكت بتاعه رهيب. بصوا هو خفيف قوي، هو ميه دراي اويل، يعني اللي بيستخدم دراي اويل هو عارف الايفكت بتاع الدراي اويل حلو قوي. ليلاك من الدراي اويلز الحلوه، لو انت عايزه تجيبي حاجه دراي اويل وحاجه للشعر فانصحك بيه، جربيه هيعجبك قوي قوي قوي، وخاصه خاصه لاطراف الشعر، لو انت مش عايزه تحطيه على الشعر خالص، من نص شعر كده الاطراف علشان ما تتقصفش، هو تحفه، اللي هيجربه لشعره هيدعي لي. في حاجه كمان انا كنت جربتها وقلت لكم في فيديو لوحده، اللي هو فيديو المشتريات، كنت عاملاه المشتريات بتاعه البلاك فرايداي، شكرت فيه قوي، بس للامانه مرتين تو باندلز مجموعتين كاملين كانوا تحفه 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 ليا ولبنتي. هو كريم، انا شعري اصلا ما بيحبش الكريمات، وده كان اول كريم استخدمه من باب الفضول بس ان انا اجربه، كان تحفه لشعري، كان تحفه جدا لشعر بنتي. بس ما اعرفش اشترينا باندل كده اخر مره، ما كانتش ألذ حاجه، الريحه نفاذه بزياده، هي ريحته حلوه وكل حاجه بس نفاذه جدا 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 بشكل مش لطيف، لدرجه ان من كتر ما هي نفاذه مش متقبلينها. ده غير ان تاثيرها، لا الشعر الاول كان بيبقى ناعم ومترطب حلو قوي، لا بقى بيبقى فيه هايش كده، والشعر الصغير اللي طالع عند بنوتي كان بيبقى مش عارفين الاحساس، مش عارفه اقوله ازاي، يعني ان هو لا ناشف وهايش شويه كده، بحط منه كميه مهما احط ما بقاش بيدي الايفكت بتاع الاول. هو اسمه بونابيلا، سواء اللي بالشيا باتر او بالارجان، الاثنين كانوا بيبقوا تحفه، الاثنين مش جايبين افكت المره دي لطيف، فما اعرفش هل هم لعبوا في المكونات بتاعته، غيروا التركيبه، ولا مثلا احنا شعرنا خلاص من كتر ما احنا بنستخدمه ما بقاش يجيب افكت، مش عارفه، بس ما اقدرش اجزم حاجه زي دي. بس زي ما انا طلعت شكرت فيه قوي قوي قوي، فممكن الناس تشوفه وتشتريه بناء عن ترشيحي، فانا حبيت اقول اللي حصل دلوقتي. لسه العبوات الجديده دي مشترياها تقريبا من شهر، اديتها
اكتر من مره فرصه ان انا استخدمها وببطلها وارجع لها تاني، بس مش شايفه نفس النتيجه اللي كنت بشوفها الاول. للاسف الماركات لما بيلاقوا في طلب عليهم او حابين ان هم يحتفظوا بنفس البرايس بتاعهم، السعر بتاعهم، فبيقللوا شويه من جوده المنتجات. مش بقول ان هم عملوا كده، لكن في شركات بتعمل كده للاسف. يعني طب وليه؟ انت ممكن تحافظ على نفس الكواليتي بتاعتك وتديني نفس النتيجه، بس غلي لي السعر، ما فيش مشكله. اخر حاجه هتكلم عنها من الحاجات اللي فرقت جدا في شعري، وكنت لما حد يقولها بصراحه بقول ايه ده، يعني لا، يعني فوطه مثلا هي اللي هتفرق مع شعري؟ كنت بصراحه ده التفكير اللي بيجيني. يعني هي الفوطه دي اللي هتفرق؟ هي هتفرق بامانه. بعد ما انا استخدمتها فتره، الفوطه المايكرو فايبر دي لازمتها ايه؟ ما بتخليش الشعر يهيش. انت لو سبتي شعرك ينشف في الهواء هتلاقيه هايش كتير جدا. لكن بعد الشاور احنا خلاص رطبنا وكل حاجه، محتاجين الميه تتصفى من شعرنا بس من غير ما شعرنا يتعرض للهواء علشان ما يهش. فبنعمل ايه؟ نحطه في الفوطه المايكرو فايبر. احلى حاجه فيها بتعمل ايه؟ بتشرب الميه من غير ما تفقد الشعر الترطيب، فانت بتطلعي شعرك منه بيبقى يا دوب مندي. بتسرحي شعرك من تحت لفوق زي ما اتفقنا. بتحطي الليف ان والسيرم بتاعك، السيرم بعد الليف ان عشان يقفل الترطيب. دي اهميه السيرم، ان هو بيقفل الترطيب، او الزيت. بعد كل ده تحطيه في الفوطه المايكرو فايبر ساعه 2 3 على حسب طول شعرك. انا بحطه ساعتين 3 عشان شعري طويل. الفوطه بتاعتي من براند مصريه اسمها بلاك كات، حاجه زي كده. هي الصفحه بتاعتهم هتلاقيهم على انستجرام. كنت جايبه البندل ده مع بعض. البونيه الستان دي برضو هنتكلم عنها، تحفه. دول بقى لهم عندي 4 سنين تقريبا يا جماعه، يعني من بدري قوي جايباهم. دي بتتوسع بتتضيق، يعني تقدري توزعيها وتضيقيها زي ما انت عايزه. الماتيريال بتاعتهم حلو قوي، الستان بتاعهم ناعم. دي بالليل علشان لو انت عامله شعرك دوامه او عامله شعرك ضفيره ومش عايزه احتكاك بالقطن، مش عايزه اجيب بني ستان، يبقى اي ستانه عندك وحطيها على المخده، سواء ممكن تخيطيها تعمليها او تشتريها بتتباع جاهزه، ايا كان، ما تكلفوش نفسكم يعني المتاح. بس هل هتفرق ان احنا نحط شعرنا في بني ستان او ننام على المخده ستان؟ هتفرق كتير جدا جدا جدا. ان انت تصحي الصبح هتلاقي شعرك مش هايش. ده المفروض الفيديو الثالث من السلسله، المنتجات اللي قلت لكم وهرشحها اللي انا بستخدمها بالفعل، اتكلمت عنها بالتفصيل كلها. الفيديو الرابع من السلسله هيبقى عن مشاكل الشعر، اللي هو تساقط الشعر، قشره الشعر، كل مشاكل الشعر اللي بتواجه الكل، والحلول العمليه بتاعتها من الناحيه الطبيه اكتر. كل مشكله وايه الحل بتاعها وايه البدايل. فلو حد واجهه اي مشكله في شعره يكتبه في الكومنتات وانا هرد على كل كومنت.